اوبس البتاع مخروج. يا صباحكم او مساءكم بهجه، انا بهجه واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هعمل معاكم فكره كده اعاده تدوير شفتها في برنامج هي وبس، هجربها النهارده واقول لكم هي نفعت ولا لا. ايه فكره النهارده؟ حد فينا بيستخدم صابون الوش بيفضل عنده بواقي الصابون بالشكل ده، يفضل عندنا كلنا. جمعتهم كلهم في العلبه دي وعامل بيهم فكره هاند ووش او شاور جل. صابون الايد السائل، الشاور جل، الاثنين يعني هينفعوا تستخدموهم براحتكم. حطهم في الازازه دي كانت بتاعه غسول اصلا، فهحطهم فيها. يلا بينا نشوف الحاجات اللي احنا هنحتاجها. اول حاجه هنحتاج العلبه اللي قلنا عليها اللي احنا هنحط فيها. هنحتاج طبعا الصابون بتاعنا، هنحتاج طبق بلاستيك، وهنحتاج مضرب، وهنحتاج مبشره نحط ميه سخنه على النار بتغلي عشان هنحتاج ميه مغليه. اول حاجه هنعملها نبشر الصابون بتاعنا ونحطه في الطبق ده، نكسرها بالسكينه بالشكل ده. تمام اهو، هو الصابون بتاعي. طبعا انا هرمي الورقه دي بعد ما اخلص. كده الصابون يا جماعه، الصابون ده كله انا مجمعاه، الصابونه عندي بتخلص وبنفتح صابونه جديده. الصابونه القديمه بسرعه وشايلاها في العلبه عشان انقذها. اتمنى بصراحه ان الموضوع ده ينجح. كده ايه كده صابونه مع بعض ان انا اكسرهم مع بعض. عايزه اقول كده صابون. الحاجات اللي انا بستخدمها دي هغسلها كويس قوي بعد ما اخلص. بصراحه التقطيع بالنسبه لي اسهل من ان انا كنت استخدم المبشره. بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم ان شاء الله اهو شكلها. بس بعدين اجيب الميه المغليه واصبها على الميه المغليه بالشكل ده، وهبدا بقى ان انا ايه ادوب الصابون كله فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزه اقول لكم الريحه حلوه قوي. عايزين تحطوا له الوان ممكن تحطوا له الوان طعام عادي خالص، مفيش اي مشكله، بس ما تحطوش الوان كتير عشان ما تطبعش على الايد. ان الوان المايكا ممكن تحطوها مش هتطبع على الايد، ولكن بصراحه مش متاكده. احنا نقلب جامد كده. لسه شايفه ان في كتل الصابون. هبدا ان انا ايه اقلب بقى كده جامد. انا كده قلبت شويه. انا سمعت ان رضوى شربيني بتقول ان انتوا تقلبوه شويه بعد كده تقوموا سايبينه، وتيجي مثلا بعد 10 دقايق تقلبوه تاني، وتسيبوه شويه وتيجوا بعد 10 دقايق تقلبوه تاني. اوبس البتاع مخروم. يا جماعه معلش بقول لكم انتوا معلش، البتاع اتخرم والحمد لله، يعني قدر الله ما شاء فعل، انقذنا ما يمكن انقاذه الحمد لله. يعني خدنا بالنا ولسه في صابون. الميه كانت مغليه، كانت تقيله قوي على الطبق. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. هنبدا ان احنا ايه نضربه كده وهسيبه شويه يتقل 5 دقايق واقوم جايه اضربه تاني. تمام. هي رضوى الشربيني قالت كده. يا جماعه كده هو بعد ما عدى ساعه كامله. هو المفروض في الفيديو بتاعنا ان هو يمسك في بعضه وبيتقل يبقى تقيل وبتسيبه 4 ساعات وبنضربه تاني. لكن انا معايا وما تلقيتش خالص وانا داخله على ساعه، فبصراحه بفكر ان انا احطه هنا في العلبه دي واشوف هينفع استخدمه ولا لا. هنقل برده في العلبه دي شويه. بس ده انا حاسه ان هو بدا يتقل شويه. ده بدا يتقل من تحت. مش عارفه الفيديو ده فيديو عشوائي بدرجه رهيبه. هنقله تاني ولا بدا يتقل يا جماعه، فشكل في امل. هنقل دول هنا وهستنى شويه هشوف ايه النتيجه. لا بدا يتقل شويه واشوف هل دول هيتقلوا ولا لا. معايا يا جماعه معرفش ايه الباقي قوي ده، ولكن انا معاكم ادينا ايه بنجرب. بصوا يا بنات، لما قلت لكم ان انا هسيبه عشان يتقل وكده، بصوا هو تقيل قوي. بصوا يعني بصوا انا كده من جنب هو تقيل قوي. دلوقتي بقاله حوالي ساعه ونص انا حطاه. الصراحه جامد قوي. استاذه رضوى كانت قايله ان احنا نسيبه حوالي 4 ساعات. لما يبدا يجمد كده نسيبه 4 ساعات، ما نعملش فيه اي حاجه. نسيبه 4 ساعات، مش هاجي جنبه خالص. والله بعد ال4 ساعات هرجع ابص عليه تاني ونظبطه بقى. لحسن انا متحمسه جدا، حاسه يا جماعه ان انا عامله حاجه كبيره. انا عملت منتج جامد قوي بصراحه. نشوف بقى ان شاء الله بعد 4 ساعات يا رب يوصل. طيب يا بنات دلوقتي ادي اهو النتيجه اللي وصلنا لها. الصوت جامد قوي ما شاء الله. انا اجيب ميه سخنه نبدا ان احنا نفككه بالميه السخنه. انا دلوقتي حاطه هي على النار ان الميه يعني تكون مغليه. دلوقتي سايباها تغلي. اول ما تبدا تغلي هبدا ان انا اخلطه يعني كويس ونشوف بقى ايه النتيجه. هبدا دلوقتي احط شويه ميه. بسم الله الرحمن الرحيم. ده دلوقتي ان انا ايه اقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا هو تقيل قوي. تمام. انتوا تحسوا عندكم ان هو بدا يفك، ولكن هو في الحقيقه لسه بصوا في تكتلات. شايفين تقيل ازاي؟ بصوا حاساه كده كويس. هبدا بقى اجيب العلب اللي هحطه فيها. يا بنات انا جبت الحاجات اللي هنبدا نستخدمها. انا ما اعرفش هل هيجمد وكده بعد ما اصبه ولا لا، ولكن احنا هنصبه وهنجرب. طب بسم الله الرحمن الرحيم. اهو هو سايل شويه. كده الازازه الثانيه هو عامل لي ازازتين الحجم ده. الازازه الثالثه الحجم ده. زي ما قلت لكم انا سيلته. هو لسه سخن، انا ما اعرفش ولا يخف. لما يبرد هيبقى ايه نظامه، ولكن هو فيه رغوه اهو في ايدي. تمام شايفين اهي فيها رغوه. فبصراحه والله شايفاها حلو وحاجه حلوه بما ان هي اعاده تدوير يعني، فكويس تغيير. ولقيت ان هو تقل برضه هبقى اعرف. فده كان فيديو النهارده. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش تعملوا لي لايك شير تشتركوا في القناه، اكتبوا لي تحت في الكومنت لو الفيديو عجبكم ولا لا، وكمان قولوا لي ايه اللي انا عملته كان المفروض ما اعملهوش او ايه اللي انا ما عملتوش كان المفروض اعمله. حد فيكم يعرف ادوني من خبراتكم. ومع السلامه.